بغينا نبداو بشي مثال ديال القتالية وكاع المستحيل اللي حققناه. وفي الصراحة حرنا، حيت كاع ماتشاتنا برا المغرب هكا. ما عرفتش واش نبداو بالعصبه اللي جبنا من المنزه في رمضان ب10 اللعابه من دقيقة 5، ولا الكاف مكينشاسا، ولا التاهل لمقبره لومومباتشي، ولا كيفاش ماركينا 3 في ربع ساعة ودزنا النصف ديال البطولة العربيه. ولكن كيبقى احسن مثال ونهار خسرنا في بلادنا ب2 ضد الزمالك نيت، ومشينا صمكناهم وسط القاهرة ب3. هاد المثال نيت غادي يبين لكم انه هاد الموقف اللي تحطيتو فيه حسن بزاف تحطينا فيهم من قبل. خسرنا ب1 وغنلعبوا بلا جمهور، يعني كاينه كي تما. بالعكس عندنا الحافز انهم تعداو علينا بالتحكيم وسط بلادنا، وغاديين معولين على ما كثر تماك. finale في بلادهم وباغيين يدوزوا باي طريقه. ما كرهوش كون لعبوا معاكم وانتم مراض. ما كاين لا مبادئ لا انسانيه، وهذا الشيء عادي حيت ماشي كلشي الراجل. وقت ما شاع الخضر كيطغى وعفط في وقت ما تاق فيه حد. هاد اللون هو هكا معروف عليه، ما يتفاكش، يسرحك ويعاود يجيبك حتى لعندك. تركع وتخضع للمبدا السامي ديال الراجل. تلعب معنا كره نقية نضيعوك. حتى حنا نخرجوا علينا في التحكيم والو، حتى حد ما يرمش. بغينا الضد اللي فيكم والعكس اللي كتشدوا مع اللي بغى يهرسكم. واللي عواج كنديروا شرع يدينا وما تسناو حتى حد يقاد. ما يغلبكمش بيت ولا جوج. 90 دقيقة اللي بقات بينكم وبين ال finale الدراري، حلم الطفولة ديالنا وديالكم بينكم وبينه ساعة ونص ديال الجري. بغيناكم تموتوا معنا فيها. حيدوا منكم ديك الدهشة والتقوليه، راه حنا احسن منهم، وفي اسوأ حالاتنا لعبنا احسن منهم. بغينا كلشي يدخل قاصد الشبكة، لعبوا كره خفيفة ونقصدوهم، راه ما عمرهم غيقولوا لك عافاك اجي marquer. بغينا كلشي يكون في نهار، كلشي حط ريتو، كلشي centrer، passer، tacler، frapper. الحكم نهربوا عليه الماتش وما نسكتوش على حقنا، حيت لاعبين ضد اخبث قوم في الكورة، وال retour غيوريكم. الحكم يقول لي عايز ضربة جزاء ولا تطرد لعيب. ما غتصرتش لينا نتقصاو ضد خصم جيعان وقل منا، والنصف عمرو كان انجاز بالنسبة لينا. وخا نغبروا على العصبة 50 عام خاصنا ندخلوا باش نديوه البارة، نضربوها 2 و4 ديال المرات، ال gardien ديالهم يبقى يتلاح. ديك الساعة نكونوا راضيين عليكم كما كانت النتيجة. حتى حاجة ما تقدر توقف بينكم وبين المجد الدراري. عاهدتونا في الاول ديال العام، واللي خوا بينا ماشي راجل. كونوا رجال كما كنتو ديما رجال، في الظروف الصعيبه وفي الظروف المستحيلة. لعبوا عليها ونجيبوها، والله ما غتروح. الله ينصرنا ويوفقنا وديما راجل.